أوقات كتير بنسمع عن مشاريع ضخمة بتتعمل في بلدنا، بس بنعدي عليها من غير ما نفهم حجمها الحقيقي أو تأثيرها الفعلي علينا. بس المشروع اللي هنتكلم عنه النهاردة مختلف تماماً. مشروع مش بس هيغير خريطة الطاقة في مصر، ده ممكن يغير مكانة مصر على مستوى العالم. مشروع ب 15 مليار دولار على مساحة 100 كيلو متر مربع، وقدرته الإنتاجية تعادل 3 أضعاف محطة الضبعة النووية. كل ده في مكان واحد، جنوب سيناء. والسؤال اللي لازم نسأله لنفسنا، إزاي وصلنا للنقطة دي؟ وليه المشروع ده تحديداً مهم بالشكل ده؟ تعال نبدأ الحكاية من أولها. ركز معايا علشان اللي جاي مفاجآت وحقائق يمكن أول مرة تعرفها. تعال نحكي الحكاية من الأول واحدة واحدة. ركز معايا في الفيديو ده وصدقني هتنبهر. بس الأول ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان الحلقات الجاية هتكون أقوى. تميم تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر، تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنه هذول. قسما بالله اللي حيقرب لها لاشيله من فوق وش الارض. أرضي وأنا حر، ولا تلومن إلا أنفسكم. عيب أنتوا بتتعاملوا مع ناس كبار. لو ركزنا في ال10 سنين اللي فاتوا هنلاقي إن مصر خدت خطوات جدية وسريعة في مجال الطاقة، من بلد كانت بتعاني من انقطاعات متكررة في الكهرباء لدولة بقت عندها فائض بتصدره لدول تانية. وده حصل بسبب مشاريع عملاقة زي محطة بنبان في أسوان، واللي بتعد من أكبر المحطات الشمسية في العالم بقدرة 2000 ميجا وات، ومحطة الرياح في راس غارب بقدرة 650 ميجا وات، وأخيراً مشروع محطة الضبعة النووية اللي هتوصل قدرتها ل 4800 ميجا وات. المشروعات دي مش بس بتوفر كهرباء، دي كمان بتخلق فرص عمل وبتقلل الاعتماد على الوقود الأحفوري، وبتحسن صورة مصر في ملف المناخ قدام العالم كله. نرجع لمحطة بنبان كمثال. المشروع ده بيضم أكتر من 30 شركة محلية وعالمية اشتغلت فيه، وبيوفر أكتر من 10,000 فرصة شغل مباشرة وغير مباشرة. تم إنشاؤه في وقت قياسي على مساحة 37 كيلومتر مربع، وبيساهم بشكل كبير في خطة مصر للوصول ل 42% من إجمالي الطاقة المنتجة من مصادر غير متجددة بحلول 2035. المشروع كمان ساعد في تخفيض انبعاثات الكربون بحجم ضخم، وده مهم جدا في ظل التوجه العالمي للحد من الاحتباس الحراري. محطة راس غارب للرياح هي كمان نموذج ممتاز للتعاون بين القطاعين العام والخاص، وساهمت في تثبيت أقدام مصر في مجال طاقة الرياح واللي ليه مستقبل واعد خصوصا في منطقة البحر الأحمر. لكن الجديد هنا هو مشروع جبل الطور في جنوب سيناء. المشروع ده هيكون أضخم محطة طاقة متجددة في العالم بقدرة 15 جيجا وات، ودي أرقام ضخمة جدا تعادل 3 أضعاف محطة الضبعة. المشروع مش بس كبير في الحجم، ده كمان كبير في نوعيته، لأن بيجمع بين تكنولوجيا الطاقة الشمسية والهيدروجين الأخضر والطاقة الكهرومائية في مزيج غير مسبوق. التحالف اللي بينفذ المشروع بيتكون من شركات دولية ومحلية، منها رينيرجي كمطور رئيسي، وجرين تك ايجيبت كشريك تقني، وأوك القابضة كممول مالي، ووزارة الإنتاج الحربي كشريك محلي. كل جهة من دول ليها دور كبير في تنفيذ المشروع، سواء في التمويل أو التكنولوجيا أو التنفيذ على الأرض. المشروع ده مش بس بيفتح صفحة جديدة في كتاب الطاقة في مصر، ده كمان بيعيد رسم خريطة الطاقة العالمية. إنك توصل لإنتاج 15 جيجا وات من مصادر نظيفة في مشروع واحد، ده إنجاز غير مسبوق، وده بيحط مصر على الخريطة العالمية كمركز قوي لتوليد وتصدير الطاقة المتجددة. إحنا مش بنتكلم عن محطة شمسية وخلاص، لأ، إحنا بنتكلم عن نظام متكامل من الطاقة المتجددة، في إنتاج وتحلية وتخزين وتصدير، وكمان كله بيشتغل خارج الشبكة القومية. يعني عندك منظومة مستقلة بالكامل، لا بتتأثر بانقطاع أو ضغط من الشبكة العامة، وده بيدي المشروع ميزة نادرة سواء على المستوى الاقتصادي أو الاستراتيجي. التحالف ده مش بس جاي يستثمر، ده كمان جاي ينقل تكنولوجيا ومعرفة، وده فرق كبير جدا، لأنك لما تنفذ مشروع بالحجم ده لازم تضمن إن في كوادر محلية بتتدرب وتتعلم وتكتسب خبرة. كمان وجود وزارة الإنتاج الحربي بيأكد على إن المشروع تحت إشراف الدولة، وده بيدي مصداقية أكتر وجدية أكبر في التنفيذ. كل مرحلة في المشروع هتكون فرصة للتعلم والتطوير، وده بيرفع من كفاءة السوق المحلي وقدرته على الدخول في مشروعات مشابهة داخل مصر وخارجها. المرحلة الأولى من المشروع هتكلف حوالي من 6.7 ل 7 مليار دولار، وهتنتج 1.25 جيجا وات، والمفروض إنها تخلص سنة 2030. لكن الأهم هو إن عمر المشروع هيكون 50 سنة تشغيل فعلي، وده رقم ضخم في حد ذاته بيضمن استدامة الإنتاج على المدى الطويل.
المشروع هينتج كهرباء من 3 مصادر: الطاقة الشمسية، الطاقة الكهرومائية، والهيدروجين الأخضر. وده بيدي مرونة رهيبة في الإنتاج ويقلل المخاطر اللي ممكن تحصل من الاعتماد على مصدر واحد. وده بيخلينا قدام نموذج فريد من نوعه بيجمع بين القوة والتنوع. الميزة الأكبر كمان إن المشروع بيتم على مراحل، وده بيدي فرصة لمتابعة وتقييم كل مرحلة قبل الانتقال للمرحلة اللي بعدها. يعني أي تحديات أو مشاكل بتظهر بيتم معالجتها وتجنبها في المراحل التالية. المشروع كمان بيدي دفعة قوية للاقتصاد المصري، سواء من حيث خلق فرص العمل أو جذب الاستثمار الأجنبي، أو حتى من ناحية تقليل الضغط على الأعمال الأجنبية من خلال تقليل واردات الوقود. كمان من الجوانب اللي لازم نتكلم عنها هي البنية التحتية المصاحبة للمشروع. عشان محطة بالحجم ده تشتغل بكفاءة لازم يكون في تطوير شامل للطرق والاتصالات والموانئ القريبة. ده معناه إن المشروع هيحفز على تنمية عمرانية غير مباشرة حوالين الموقع، وهيخلق مجتمع جديد بالكامل في قلب جنوب سيناء، مجتمع قائم على التكنولوجيا والطاقة والاستدامة. غير كده وجود مشروع بالحجم ده في منطقة شبه صحراوية معناه فرص استثمارية غير تقليدية في مجالات زي اللوجستيات والإسكان والخدمات. وفي نفس السياق لازم نذكر مشروع ربط مصر كهربائيا بدول الجوار. مصر مش بس بتنتج كهرباء لنفسها، لا، دي كمان بتخطط إنها تبقى محور لتصدير الكهرباء لأوروبا وأفريقيا. في خطط حاليا لربط كهربائي مع السعودية وليبيا والسودان وأكتر من دولة في القارة السمراء. مشروع الربط مع أوروبا من خلال قبرص واليونان هو حلم حقيقي بيقرب يتحقق، واللي هيخلي أوروبا تعتمد على كهرباء جاية من شمس مصر. ده هيعزز مكانة مصر كمصدر موثوق للطاقة، وهيجلب استثمارات بالمليارات في قطاع البنية التحتية. وعشان نكمل الصورة لازم نفهم إن مشروعات الطاقة دي بترتبط ارتباط وثيق بالتعليم الفني والتكنولوجي. الدولة بدأت فعلا تضخ استثمارات ضخمة في تطوير المدارس الفنية وإنشاء جامعات تكنولوجية بتخرج دفعات جاهزة تشتغل على المشروعات دي. كل مصنع أو محطة جديدة محتاجة مهندسين وفنيين تشغيل وصيانة، وده بيخلق جيل جديد من الأعمال المصرية المدربة اللي تقدر تنافس مع السوق المحلي والإقليمي. الربط بين التعليم والطاقة هو اللي هيخلي التنمية مستدامة ومش وقتية. المشروع كمان ليه بعد سياحي غير مباشر. منطقة جنوب سيناء غنية بكنوز طبيعية وسياحية، ووجود مشروع ضخم زي ده ممكن يعزز من البنية التحتية السياحية في المنطقة. المستثمرين لما يشوفوا إن الدولة مهتمة بتطوير سيناء على مستوى البنية والطاقة ده بيشجعهم يضخوا استثمارات في منتجعات وفنادق ومراكز ترفيهية. السياحة البيئية كمان هتستفيد، لأن وجود مشروع طاقة نظيفة ضخم ممكن يجذب فئة معينة من السياح اللي بيهتموا بالاستدامة والبيئة. ومن النقاط اللي لازم نفكر فيها كمان هي إن المشروع ده بيفتح باب قدام الصناعات التكميلية اللي ممكن تظهر حواليه. يعني مثلا ممكن يبدأ يظهر مصانع بتعتمد على الطاقة المتجددة كطاقة أساسية، زي مصانع الأسمدة الخضراء أو مصانع مواد البناء الصديقة للبيئة. كمان وجود طاقة مستقرة ورخيصة ممكن يشجع مستثمرين في مجالات مختلفة إنهم يجوا يستثمروا حوالين المشروع. كل ده معناه خلق فرص عمل جديدة وفتح أسواق تصدير جديدة وتحقيق تنمية متوازنة ومتكاملة في منطقة كانت مهمشة لفترة طويلة. المشروع مش مجرد محطة طاقة، ده بوابة لعصر جديد. مصر بتحط نفسها على الخريطة كمركز عالمي للطاقة النظيفة، وبالخطوة دي إحنا مش بس بنشتغل للمستقبل، إحنا بنصنعه. بس كده. وزي ما بنقول دايما على قناة علشان لو حد سألك، لو لسه بتتفرج لحد دلوقتي شكرا إنك كملت معانا لآخر الفيديو. لو عجبك التقرير ما تنساش اللايك والاشتراك علشان يوصلك كل جديد. نشوفك في الفيديو الجاي. سلام. انت مين؟ تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر، تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنه هذول. قسما بالله اللي هيقرب لها لأشيله من فوق وش الأرض. أرضي وأنا حر، ولا تلومن إلا أنفسكم. عيب تتعاملوا مع ناس كبار.